السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله الكل يكون بخير وكل شي باغي يجرب هاد الطاكوس اللي هو الجديد من ديال الزنقه. مرحبا بكم جميعا عندي في القناه ومرحبا بيا عندكم. نبداو بالعجين باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي نحتاجو 2 الكيسان ديال الفرص، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره ديال السكر، معلقه صغيره ديال الحليب بودره، ونصف باكيه ديال الخميره ديال الحلوى، وثلث الكاس ديال الزيت. كنحتاجو منه بحال النصف ديال ثلث الكاس. هاد الزيت هذا غير كترطب لينا العجينه واخا، والماء باش نعجنو. الا ما توفرش عندكم الحليب بودره كتقدروا تجمعوا تحيدوه وتجمعوا بالحليب. المهم واحد النكهه ديال الحليب كتجي زوينه واخا. مرحبا بكم. غادي نخلطوا بسم الله على بركه الله النواشف كامله، غادي نخلطوهم وغادي نكبوا الزيت حتى هي نخلطوها ونجمعوا بالماء ان شاء الله. كيجي روعه، كيجي احسن من ديال الزنقه. كتقدروا تخليوه في الفريغو، ديروه في ميكا، تغشيوه مزيان وتخبيوه في الفريغو، يعني كيجي روعه بزاف ما شاء الله. ما غاديش تندموا عليه، ما تندموش انكم تجربوه. هذا ولا انا معتمد عندي في الدار، ما كيخطانيش. ومره كندير به لي ساندويش، والله العظيم الا كيجي زعما شي حاجه روعه وكيجي مقرمش، يعني واحد المذاق فيه خطير. هذا الحليب اصلا كيعطي واحد البنه واعره. ها هي كنجمعوا بالماء، كتجمع العجينه ولكن ماشي كدلكها بحال هكا. المهم كتجمع، كتجي خفيفه وكتجي رطبه، كيجي واحد الرطوبيه فيها زوينه. انت كدلك وانت شايفها باللي راها رطبه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وما تبخلوش عليا بلايك ديالكم، ما تبخلوش في لي كومونتير. قولوا لي كي جاكم في لي كومونتير، ما تبخلوش عليا في لي زابوني. هانتوما جمعناه بحال هكذا. ملي كتجمع صافي كنديروه في بلاستيكه، كنخليو بلا دليك بلا حتى حاجه. انا عمري ما دلكتو، كنديرو غير في بلاستيكه وكنخليه يرتاح على خاطرو. بين ما وجدت الحشوه، بين ما درت شي حاجه اخرى، كنمشي كنقضي شغلي، كنخليه. نقدر كاع نعجنو حتى بساعه المكانه اولا بربع ساعه ولا ب10 دقائق ولا ب5 دقائق، ما كاينش اشكال. يعني الوقت اللي نتوما ساليتو الحشوه اولا ساليتو التوجات ديالكم كنتو زربانين به، راه كتخليه 5 دقائق. كتلويه في ميكا، ما كتدخليش للثلاجه، كتخليه غير حداك في سطح العمل صافي. ها هي هنا بعد ما ارتاحت درتها في ميكا، خرجتها. سمحوا لي حيت تقطع لي الفيديو. درتها في ميكا وارتاحت. هنا كنقسموها. انا قسمتها كل مره. علاش كنقسمها؟ مره كنقسمها على 6. هي نورمالمون هاد 2 كيسان بغيتو تضاعفوا راه كتجيكم حتى 12 قطعه نتوما واللي بغيتو. انا كنقدر ندير فيها غير 4 كاع، كنديرهم يجيو زوينين كبار. هي درت فيها 4 ديال القطع، حتى هما كنحطوهم بحال كتكوريهم بحال حتى كديري المسمن، وكتحطيهم يرتاحوا على خاطرهم غير باش يطلقوا لك مزيان. اما الا بغيتي تبدايهم ديك الساعه تسرحيهم راه كتسرحيهم. انا كنفضل كنخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق باش يتطلقوا معايا دغيا، باش ماشي يعطلوني في الطليق. حيت عرفتي الا ما ارتاحتش العجينه كتبقى ترجع معاك، انت كدلكي وهي كترجع معاك. دونك من الاحسن انكم تخليوها ترتاح ان شاء الله. كتشوف سطح العمل بغيتي دير فيه الدقيق كديرو، بغيتي دير نشا كديرو. انا كنقرص بالنشا وكندير نشا. علاش كندير نشا؟ حيتاش كنورق وحده على وحده، كنقرص اولا كنسرح وحده على وحده باش كتجيني الطريقه سهله. سينو بغيتو تسرحوا غير بوحده بوحده راه كتسرحوا الاولى كتلوحوها في المقله، وانتم اون اتوندون بين ما طابت الاخرى راه كديروا العجينه اولا تسرحوا القرصه الاخرى. يعني اي حاجه كديروها راه بخاتيك، ماشي زعما كاينه ضروري انك تسرح وحده فوق وحده. غير هو النشا باش زوين ملي كتسرح عليه ما كيخليش العجينه تلصق مع الاخرى. ماشي بحال درتي الدقيق. الا درتي الدقيق راه ضروري كتلصق وحده مع وحده، فهمتوا؟ يعني ضروري كتلصق. انا هنا كندير النشا صافي. غادي نبقى نسرح وحده على وحده تتسرحوا ليا مزيان، وكندير النشا كنعمرها بالنشا وندير الاخرى فوقها. هذه من بعد ما كنسرح غير نص تسريحه ونحط، نص تسريحه ونحط. عاده غادي نجمعهم كاملين ونبدا نسرح دقه وحده. هذا الخبز هذا كيجي واعر، عرفتي؟ كندير فيه لي ساندويش، والله الا كيجي زوين. تقدر دير فيه. مازال غادي ندير معكم الوصفه ديال التعميره، غنعمرهم. لكن درتهم للعشاء راني نعمرهم ونصيفط لكم الفيديو. عرفتي راه كيجي واعر، وملي كديريه في البريصه كيجي مقرمش بحال جالسه في محل ديال نيت طاكوس كتاكلي طاكوس. زعما زوين، ما غاديش ما غاديش تندموا عليه. تقدروا ديروا بزاف، تدوبلوا المقادير وديريه في الفريغو. خليه وديريه في ميكا، سدي عليه وخليه الوقت اللي جا. انا بالعكس بعض المرات كنديرو حتى في المملحات. كنقدر نديرو في المملحات، نديرو بحال هكذا صغيور، كنديرو صغيور ونعجنو ونخبيه
ومن بعد كنخليه في الفريكو. ملي كنحتاجو كنديروا المملحات الا جاو الضياف على غفله ولا شي حاجه. المهم كيجي روعه، كيجي خطير بزاف بزاف بزاف، ما تستغناوش عليه. هانتوما كنسرحوا بحال هكا كيف قلت لك، وحده على وحده. هنايا غادي ندير وحده على وحده باش يكفيني الوقت. بعد المرات كاع راه كندير انايا غير وحده بوحده، كنطلقها كنرميها في المقله وندير الاخرى حتى هي نطلقها. بين ما طابت هذيك الاولى كندير الثانيه كتطلق. ما كياخذش معايا وقت كاع بزاف، ما كياخذش. الا كنتو زعما كاينه زربانين العشاء ما لقيتو ما ديروا، راه كديروه بالخف كيوجد دغيا. الحمد لله من نهار درتو زعما تبعتو زعما الوصفه. نهار الاول بيان سور ما خرجش ليا ضروري، نهار الاول ما كانش كيخرج، نهار الاول ما خرج ضروري. حيت فوت فيه في الطياب. ملي فوت فيه في الطياب جا بحال قاصح. غير كديري فيه الحشوه، كتبغي تطويها صافي كتطوى، كتقسم لك على جوج. ولكن هاد الطريقه هادي واعره، نفعتني. هاد الطريقه زوينه بزاف، ماشي زعما كاينه كيتقسم ليك ولا هذا. ومع ذلك عندي البنيه عرفتي راه كتبرزطني وهذا ضروري خاصك تقاتل باش تخرج حاجه زوينه. مهم هانتوما كيف قلت لكم صافي ملي كنديروا وحده على وحده. هانتوما كنسرح والله الا كيجي بخاتيك دغيا دغيا كيتسرح ودغيا كيتصيب. غير كيف قلت لكم كثروا النشا كثروا النشا كثروا النشا الا كان عندكم موجود. ما كانش عندكم النشا سرحوا بوحده بوحده على خاطركم. ديروا غير الدقيق، غير الفورس، حطوا الفورس سرحوا عليه بحال غتورقوا شي حاجه، بحال غادي تسرحوا شي عجينه عادي جدا. صافي كنسرحها بحال هكذا. ان شاء الله نجيب لكم وصفات اخرين. ان شاء الله غادي نحط لكم واحد الوصفه زوينه انتظروها ان شاء الله. غتكون ديال القطيف زوينه بزاف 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 بزاف. غادي نحطها لكم، غير صبروا عليا نصايبهم، غادي تعجبكم ان شاء الله. كنتمنى انكم ديروا لايك، ديروا اعجاب، تبارطاجيو القناه ديالي مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساوش ابوني، تفرجوا في الفيديو ان شاء الله. كنتمنى انكم تدعموني، كنتمنى انكم ان شاء الله تشجعوني باش نكمل. حيت يلا كيفاش بديت في القناه، يلا بديت كنت كندير بزاف ديال الوصفات. كنقول اليوم غنصوروا غادي اللوح، اليوم غنصوروا اللوح للدريات يشوفوا هذا. كتبرزطني بنتي صافي كنقول بلاتي اليوم غدا اليوم. وصافي ملي هضرت مع صحاباتي قال لك لا والله يسد ديريها ندعموك. وقلت والله تندير ما نخسرهاش لكم في وجهكم، راه دابا كيسمعوني. تحيه ليكم صافي كيف قلت لكم هانتوما الشي كيفاش سرحتها كيفاش كتجي نعاودش لك روعه. وكتجي وتسرحوها رقيقه، ما تسرحوهاش غليظه باش يجيكم العيش زوين. هانتوما ملي سرحتها رميتها في المقله. الشيك غير كتبدا دير فقاعات، كتبدا بحال كتطلع ديك الفقاعه صافي. قلبي ما تخليوهاش حتى تحرق لكم ولا تخليوها تتقصاح، حيت الا مشات حتى قصاحت عرفيها غتقسم لك في الحشوه. شي انا دغيا كنقلب. شوف ما كنخليهمش يتحمروا، بغيتي تخليهم يتحمروا غير شويه صافي. هانتوما شوفوا الخبز ديالي كيفاش جا. هادي واخا زدت عليها في التحمار ما دغيا لويتها في الزيت باش ترجع على داك الصهد. غير طيبوهم لويهم في الزيت باش يرجع عليهم داك الصهد. شو كي كتجيب ما كتهرس ما حتى حاجه. زعما روعه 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 روعه. كيف قلت لك احتفظوا فيه في المجمد، خليوه للضيوف الغفله. كتعرفوا حنا دغيا كنصايبوا الحاجه المغاربه. مرحبا بكم عندي في القناه. كيف قلت لكم ها هو طاكوس كيف درت ليه كيف جا ديال العشاء. عمرت